السلام عليكم. متكبر سولف لي. شلونك؟ شلونهم؟ شوف اكبر حمار. ايه اليوم اللي طير اوه لك الشمس طلعت. اليوم اللي طير المشاهدين. اكبر حمار اللي يشترك في قناه. لا يا خرج انتم مشترك. طبعا وضعنا وتيهنا وعلى ما وصلنا وجبنا بنزين فصارت دوخه وكله من ورا هذا. هذا هو السبب. ما عليه يعني. وهذا شاف. لا صدق ولا انت باي غير ده جبتني. يلا يلا جاي صورك ترى. والله العظيم. هو شوف الحمار وين شويه له. شباب ايش رايكم بالمكان؟ عجبكم؟ ايه ليش لا؟ مش عبالي غير انا هذا مكاني غير انا اجيب لكم هيك مكانات يا هوجي. شي تلعب؟ شي تريد تلعب؟ بلف. طينا الف وهسه تلعب ويانا. يوتيوب ما ابي ارباح على خلينا طينا. يلا جاي صور. جاي صور لا لا. ايه تعال قربوا علي تعال حنا نعلمهم. طبعا هسه جاي يسوي لنا نارقيله هاي هيك مكوناتها وهاي هسه شنو تصوير احترافي صور دول الخطيه جايبه على الجمهور صور الجمهور. هسه نعلم لكم معلم عسل الاحترافي. نحط هاي شوي شو قناه هم بدربكم جاي اعلمكم عسل زقت قافي سدها. وهسه راح نعلمكم على الطفره القاتله ما تسعى عليها عبد الحق كريزي فلوج مو على طيب بقى قرار قاعد يسبح. يسبح خايف. لا تطلع. قرار طب ليش شط؟ كلش خايف. ولك شنو؟ غير ذب الملابس. شرد والله شرد. قصة ملابس باردة كلش. ايه طب شو السالفة ما تقول لي؟ تجاوزها تتعود. تتعود على برودة ايدك. فن مجال. ذب الملابس بعد خير. ذب الملابس. هاي تابع المستحيلات. شيء حتى ما تفضح بالسباحة شيء. خبير بالسباحة هذا. هسه جاي صور لك هسه الذبه الخرافيه اجوا متابعيني شباب شوفوا هاي الذبه بصورهم هاي المشاهدين. صورنا صوره يا صوره ما تصيحون هاي الاجواء الحلوه على المويه. المهم هاي الاجواء الحلوه اللي هنا وهسه رايحين ندخل بالشط. يسبح هنا. ليش؟ ها؟ شباب صيحوا اشتركوا بالقناة. الله مشاهدين علاوي. وهسه جاي نسوي الجمرات للنار قيلة. ابو طوع عارفيني. صار دحامس. جيب الطابة. ما ولي. شلونك؟ الحمد لله. شو تريد؟ عايز اسبح. ما تسبح شو اللي تسوي؟ لا رجيله ما تصير الله لا ما يسوى رجلي. انتم مشاهدين بعدهم يباعون. انا عطاب احسن مني. شكلك راير من عطابه هو وكرشي. ايه شوت! شفتوا لاعب بالملاعب شاف الكاميرا ويصورها. رجع شوي. شاطك اياها. ايه حلاوه. هاي فاول طبعا ها فريق اللي ضدنا طقيناهم 10 هم 2 مو صحيح؟ اي صحيح 15-2 لان ايه احنا 15 وهم 2. اخ ما يقول هلا وين. نعل عن خالتك خربني. ناول غير شوت كريستيانو قلت لك اعطيني اياه مو تعطيها الولد. تعبان كاتل ايش بك هذا؟ علي جاهز علاوي. فاك يلا. السلام عليكم شباب. شلون صحتكم احوالكم؟ حاليا هسه راح قاعد الم حشيش للجوزه حتى جاء كلش. لا تدور عليه كمل صبر. ما تصور. جهز. قاعد يشرب مزه. هاي مال الايام الطيبين من تقضي
لا هذا مقطع بيحة، هذا ما يصير خلي بعكة. كاش اللي قدام وطيس اللي ورا. ايش تبغى؟ كاش صور؟ نعم. شنو رايك بيا بالطبيعه وبيا بالفلوق؟ اكو اختلاف لو ما؟ نفس الزربة. شنو؟ اقول الطبيعة صارت جمع. شنو الطبيعه صارت جمع اللاوي؟ انا عاوز جمله مفيده. والله العظيم شنو حطايم. الطبيعه صارت جمع اللاوي؟ خدنا وانا علاوي. ايش تبغى تجيب لنا حبوب؟ ايش تبغى؟ هذا الطلي شغلها يا يما. عشان اصور صورة تطلع. قواغه قاعد اصور بيك. شباب طبعا تدرون بي انا احبكم واموت عليكم وما اسمح لاي شخص يغلط عليكم، فهذا هو غلط. تصوره شو صار لي؟ ايش بيكم؟ امشوا. والله لا بالليل شايف وين احطه؟ تدري وين احطه؟ طيبة قلبك. شنو وين؟ وين؟ ليش تخلينا هسه كنا نخليهم بالمقطع؟ طباخ يريد يطبخ لنا سمتيات وما دبرهن. علاوي طباخ يطبخ سمتيات هن شوي ما راح نطبخ. اي هم طباخ يعني من يطبخ خالتك الشقره. شباب يلا رجعوا للبيت كافي خلينا نرجع. ليش فوق؟ اذا ما حطه بالفلوق اطلع انا مطي. خوش تروحون له؟ لا راح اروح انت ترى. روح انت كذلك. يلا روح. شوف هاي اخر شو المطاف. تصور؟ شو تسوي؟ بابا جامتي صار فيه. عاصفة ترابية يا يما ترابية. ابو العيور ايش بيك؟ ايش بيك؟ وبالكور انا. شوف الطق مالته يا الله. وانا قاعد. ايه بدفع. طبعا جت عاصفة ترابية، هذا حال البصرة، النهر كله كل شيء ما ظل باين من الشط. وهاي الانواع الجوية اليوم ويانا ويا كرار ما ادري شو اسمه. كمل. السلام عليكم. وياكم. كمل. اوقف بس طفي شوي اوقف. ليش؟ وياكم كرار صبيح؟ لا عبد الحكيم؟ لا المخرج لو شلون يعني؟ شنو مخرج هو؟ انتم مال انواع جوية؟ ايه مع الانواع الجويه على قولة علاوي الجوزي. لا. شوف ومن والله كمل انواع الجوية ابويا. مع الانواع الجويه ايه كمل. كنا نلعب. ايه يعني اوضح لكم الحادثه شلون صار. نلعب طوبه. ايه سبحنا كملنا لعبنا طوبه خلصنا. قاعد نبدل. خوش شيب. ايه قاعد نبدل. خوش. بدلنا خلصنا ما احس لك هي قبت. شنو هي؟ هسه شنو تريد؟ شنو هي؟ الانواع الجويه قبت. عاصفه ترابيه. شنو تريد؟ لو نلحق لحنا. لو نلحق لا لحنا لو لا. خوش. شنو تريد؟ مع الوداع. ترى بالانواع الجويه ما يقول لو تلحق عليها هنا لو لا. هي تلحق لو ما تلحق. هي هاي واحده من الاثنين. يلا نشوف. مع ثمان لا ثيما لا يا مسافرين. مع المخرج الكبير كرار صبيح المتعلم. يلا جاي صور. شنو تريد قول؟ قاطعها. شنو؟ ما قاطعها طبعا. لا هنا تنتهي نشرتنا لهذا اليوم. والله انت قاعد اخرني هسه هناك نمشي. من هنا تنتهي نشرتنا لهذا اليوم. سجاد برنامج الافه. ومن هنا ننتقل الى الزميل ايمن. يا الله الله يا اخي. ما اعود انا والله ما اعود. طبعا هذول يتفقون يردون يسوون نشر اخباري، انا ليش اصيح لان او ما يبين شيء. صحيح؟ صحيح. يلا كملوا النشر خبطتونا ارد اروح. في هذا اليوم 6 إلا ربع. ايه 6 إلا ربع حبت عاصفة ترابية كلش قوية. ايه خوش كمل. كمل. يلا لو فتحت ومن هنا تنتهي نشرتنا يا اليوم بملعب سانتياغو برنابيو. ايه هاي ايه صيح حيل ما يبين. اخبار باشا. طبعا
يا شباب وهسه رايحين راجعين واللي هنا وخلص الفلوج. رايحين راجعين. الحين ابوك اسال. امشي ورا امشي ورا. المهم هسه يابا مارتي وصلنا هسه نهايه الفلوج. ايش فيك هو؟ المهم هسه راجعين لا تنسون اللايك والاشتراك طقوا بوكس خلص اشترك خي اشترك اضغط لايك اضغط لايك وفعل زر الاشعارات حتى يجيك كل مقطع جديد. في الله والمشترك خلصت الاشتراك ارجوكم. خلصتوا؟ يلا امشوا نروح للبيت. تشاو. Go be what you wanna be. Just leave me alone, girl. No, no, I don't know. I don't know. I don't know. Go be what you wanna be. Just leave me alone, girl. No, no, I don't know. I don't know. I don't know. يلا هاي راح ننهي الفلوج مره ثانيه على مود يلا. مرة ثانية ضغط. يلا عوف والله كرار والله ما عاد تبدي. بس عيده قرار وش وصلنا هذا